هناك أخطاء كثيرة يرتكبونها عدد كبير من المربين ويكونون سببا مباشرا في هلاك طيورهم. ففي فصل الشتاء أقولها وأكررها دائما، وكما سبقت وأن شرحت في عدة حلقات، فالطيور لا تحتاج للتدفئة الصناعية ولا تحتاج لأي تدفئة غير طبيعية. فهناك طرق بسيطة يجب أن يقوم بها كل مربي لحماية طيوره من البرد، كتوفير غرفة إنتاج جيدة وبمعايير محترمة. يعني الغرفة تكون عندها نوافذ تغلق وباب يغلق وإنارة وعدة أمور تطرقنا لها من قبل. أما بالنسبة للتدفئة الصناعية فلها دور كبير في هلاك الطيور فقط. فكما قلت لكم هناك طرق كثيرة كي ترفع من درجة حرارة الطائر، كتقديم له بعض الأغذية وبعض الأعشاب التي يجب على كل مربي أن يقدمها لطيوره في فصل الشتاء وفي الأيام الباردة، وترك الطيور تعيش وتنتج بشكل طبيعي. فبالعكس، فعندما تنخفض درجة الحرارة ويصبح الجو بارد فهناك العديد من العيوب تظهر لنا على الطيور. فمثلا عندما يكون الطائر يعاني من التشحيم، فممكن بسبب البرد القارس أن يعالج نفسه بنفسه. كيف ذلك؟ فعندما يكون الطائر مشحم ويبدأ الجو ويكون الجو بارد، فالطائر مباشرة يحس بالبرد ويبدأ بحرق الكربوهيدرات والدهون كي يعدل مستوى درجة حرارة جسمه، وبذلك يكون الطائر قد عالج نفسه بنفسه، يعني قد حرق واحد القيمة كبيرة من الكربوهيدرات والدهون، وبذلك تلك الشحوم قد زالت من جسمه بطريقة غير مباشرة. ثاني شيء، عندما يكون البرد قارس فأغلب الأمراض نكتشفها في الطيور المريضة، بحيث تكون بعض الطيور حاملة لبعض البكتيريا وبعض الأمراض ولا تظهر عليها أي علامة، لكن عندما يصبح الجو بارد تبدأ هذه البكتيريا بالتكاثر، وبالتالي يسهل علينا الكشف عن نوع المرض ومعالجته. ثالث شيء، فالتدفئة الصناعية ممكن أن تدخل الطيور في فترة غيار الريش المفاجئ، وبسبب هذا الغيار الريش المفاجئ ممكن أن تنهض الإناث عن البيض، ممكن أن تنفر البيض، ممكن أن تنفر الفراخ، وعدة مشاكل. يعني خلاصة هذه الحلقة، لا ينصح باستعمال التدفئة الصناعية، يجب ترك الطيور تعيش بشكل طبيعي فقط. وفر لهم تغذية جيدة وغرفة إنتاج جيدة. هذا كان موضوع هذه الحلقة، والسلام عليكم.